القدم اللي مشى لتما كله خصو يجي يحط السوارت ويمشي بحاله، لان حتى الميداليه الذهبية ديال العاب القوى هذا راه مجهود فردي. راه السي البكالي راه معروف هذه سنوات هو كيدرب بشكل فردي وكيدير واحد المجهود فردي، لا على مستوى صحته، على مستوى فلوسه، على مستوى وقته. بارك علينا، خصنا تكون عندنا الشجاعة ونقولوها. باقي الرياضات المشاركة في الالعاب الاولمبية بباريس خاصهم يحطوا الصوت يمشوا بحالهم، باستثناء كره القدم. وكره القدم عندي علاش غندافع عليها، اما ما تبقى راه ما بقاش، لان نحن في مغربين له دستور اولا يربط المساءلة المسؤولية بالمحاسبه. انا كنستبعد شي شوية هاد المحاسبة، ولكن كنقول على الاقل خص تكون الاخلاق، ويعرفوا الناس ملي كيفشلوا خصهم يقدموا الاستقالة ديالهم. لان غنقول هذا الشيء بشجاعة، لان بزاف ديال الناس اللي كيسيروا دابا في الالعاب الاولمبية، اللي كانوا في الالعاب الاولمبية، صعيب على الاعلام ينتقدهم، لان عندهم سلطة وعندهم نفوذ وعندهم ويتحكمون. صعيب باش تنتقد مثلا الناس ديال التنس، لان هو مول التلفازه، هو مول كل شيء. صعيب باش تنتقد مول العاب القوى، لان مول العاب القوى هو اللي كيعطي الاشهار للجرائد والمؤسسات الاعلامية. ولكن انا ما غيعطيني ما غنعطيه، انا غنقول لهم راكم فشلتوا اخلاقيا، سيروا بحالكم. كنتمنى كمغربي، واملي في الله كبير، واملي ايضا في ملك البلاد كبير، انه تكون شي.